السلام عليكم. معكم الزغودي من قناة إيكو محمد. اليوم غادي نشوفوا واحد لا ميثود كيفاش نديتيرمينيو ان يعني لا طاي دي شونتيون ولا ما عطاونيش لا طاي دي شونتيون. كيفاش نجبدو لا طاي دي شونتيون فاش في لابارتي نتاع لي شونتيوناج. خلي معايا في لابارتي نتاع لي شونتيوناج ماشي في لابارتي تاع ليستيماسيون. دوك هاد لا ميثود باش نجبدو هاد الان كنتبعو واحد لا تيوريم اللي كتسمى لا تيوريم دو بينايمي تشيبيشيف. بينايمي تشيبيشيف. هاد بينايمي تشيبيشيف اش كيقول لا بروبابيليتي نتاع اكس بار موان مي القيمه المطلقه اكبر من ك اس. هذاك هو واحد الفاريابل كما كان داير اصغر من يساوي واحد على ك او كاري. دابا انطلاقا من هاد لا تيوريم كيفاش غادي نديرو نجبدو ان. دابا غادي نشوفو واحد التمرين ومنو غادي نشوفو كيفاش نجبدو هاد الان هادي. دابا غادي نبدا بالتمرين. التمرين درتو على شكل كيسيون باش يكون مفهوم احسن. اجا عندي هنايا قال لي عطاني الكارتيب ديالي كتساوي 30. لي كارتيب ديال من ديال لا بوبولاسيون. لي كارتيب ديال لا بوبولاسيون كتساوي 30. دونك قال لي عطاني لا تاي دو ليشونتيون سي اون اورا بلو دو 95% دو شونس. عندي كتر من 95% ديال لي شونس بور كو لا مويان اكس بار غادي كشاي سيكارتوغا. نركز على هاد الكلمه سيكارتوغا، نركز على بليس دو 95% ونركز تيل دو سا فالور اسبير دو موان دو 20 بتبع معايا مليح. دونك عندي اول حاجه سيكارتوغا. كي كنشوف سيكارتوغا ندير لا بروبابيليتي باردون. كنا كي كنشوفو سيكارتوغا ندير لا بروبابيليتي ديال القيمه المطلقه ديال اكس بار موان بي. غادي ملي نشوف سيكارت قلنا ديك النهار قلنا كاين الفرق ما بين لا بروبابيليتي العاديه وكاين ما بين الفرق ما بين لا بروبابيليتي العاديه ومن نلقى كلمه سيكار. اللي ما عرفش هادشي يولي الفيديو السابق راني شرحت فيه لا ديفيرونس اونطر هاد لي دو كيسيون. دونك هنايا ملي كتجي مور سيكارتوغا تيل دو سا فالور اسبيري دو موان دو عندي موان دو 20. ها هي موان دو 20. غادي نكمل شي هاد لا بروبابيليتي غادي نولي للفوق. de l'échantillon c'est on aura plus de 80 يعني هنا plus de أكبر قطعا. هاي 95% اللي هي هاد 95% شحال هي 0.95 باش يحسب لي الحساب 0.95. كذلك اللي ما عرفش يدير بلس 2 اللي ما يعرفش الفرق ما بين بلس 2 او بلس او موان 2 او موان يولي الفيديو السابق راني شارح فيه هادشي بالديتاي. دونك غادي نكمل انا الكالكول. دونك هنايا هادي شوف لا بروبابيليتي ديال اكس بار موان مي اصغر من 20 اكبر من 95%. هاد شوف هاد تشيبيشي هاد لا تيوري ما كتشبهلاش لحقاش انا عندي موان وهنا عندي بلوس وهنا عندي بلوس وهنا عندي موان. يعني هنا عندي اكبر باردون هنا عندي اصغر وهنا عندي اكبر هنا عندي اكبر وهنا عندي اصغر. دوك انا كيفاش غادي ندير؟ غادي نخدم بالعكس. شنو غادي ندير؟ الا كانت لا بروبابيليتي ديال هادي صغر من 20 كبر من 95 اوتوماتيكمون غادي تكون لا بروبابيليتي ديال اكس بار موان مي اكبر من 20 غادي تكون صغيره على العكس ديال هذه اللي هي 0.05. علاش؟ لان كنعرف بلي مجموع لي بروبابيليتي هو واحد. دونك الا درنا واحد ناقص 0.95 هي 0.05. يعني خدمت العكس ديال هاد العلاقه. دونك العكس ديال العلاقه الا كان هذه صغر من 20 غادي تكون كبر من 0.95. يعني هذه الا كانت كبر من 20 تكون صغر من 0.05. نظن تكونوا فهمتوا هذه. حاولت نشرحها بطريقه بسيطه. دونك هنايا من خرجت هاد العلاقه هادي راه تشبه لهاد لا تيوريم. درك شنو غادي نجي ندير؟ غادي نجي هنايا نقول له سولو لا تيوريم دو بينايمي تشيبيشيف اللي هي لا بروبابيليتي ديال اكس بار موان مي اكبر من ك اس اصغر من او يساوي واحد على ك او كاري. اما تشبع معايا واش غادي نقول لك. دابا هادي هي هادي يعني هادي هي هادي. دونك شنو غادي نقول له؟ واحد على ك او كاري كتساوي 0.05. هادي الاولى. والزوجه هي هادي اي ك اس هي 20.
وغادي نبدا بحاجه بحاجه. اول حاجه غادي نديرها هنايا نحاول نديتيرميني هاد كا شحال كتساوي. دونك غادي نجي هنايا، انا كنعرف بلي واحد على كا او كاري كتساوي هي 0.5، يعني كا او كاري غادي يساوي هي 1 على 0.5 المقلوب. 1 على كا رديتها كا او كاري يعني 0.5، يعني هي 1 على 0.5. دونك هادي 1.05 على 0.5 عطاتني الكالكول. انا نكمل، هي كا او كاري كتساوي هادي 1 على 0.05 هي 20، يعني الكا ديالي هي جذر 20، يعني الا بغيت نخلص من الكاري كندخل عليه الجذر. دونك كا ديالي شحال هي الا دخلت عليها الجذر هي 4.47. هكا نكون خرجت الكا. دابا تبع معايا مليح كي غادي ندير جبد الان. شنو هي هاد العلاقه نتاع لا تيوريم نتاع بنيامي تشيبيشيف مع الان ديالي. دونك اول حاجه غادي نديرها انا كنعرف هاي اونسي كو اول حاجه اس، يعني انا كنعرف بلي لي كارتيب ديال ليشونتيون كتساوي لي كارتيب دو ليشونتيون دو لا بوبولاسيون على من؟ على راسين دو ان. ها الان بانت فيرها ياك، هذه العلاقه الاولى. العلاقه الثانيه هي هاد الكا اس اللي راه عندي هنايا، وكنعرف بلي ان الكا اس كتساوي 20. هاد الكا هادي لقيناها ولا ما لقيناهاش؟ لقيناها، هي 4.47، يعني 4.47 فوا هاي فوا لي كارتيب ديال من؟ ديال ليشونتيون كيساوي لي 20، يعني لي كارتيب ديال ليشونتيون غادي يساوي لي هو 20 على 4.47، وهاد 20 على 4.47 ملي حسبتها عطاتني هي 4.47. هاد 20 على 4.47 غادي تعطيني هي 4.47. دابا كي غادي ندير؟ دابا انا عندي الاس وعندي لي كارتيب. شو عندي؟ لي كارتيب ديال ليشونتيون ياك، وعندي لي كارتيب ديال لا بوبولاسيون. دونك غادي نجي غادي نعوض. دونك اس نعاود نكتبها باش تعرف واش راني دي اس لي نو اس لي كارتيب ديال ليشونتيون، لي كارتيب ديال لا بوبولاسيون باردون على جذر ان. غادي نعوض اس هي 4.47 كتساوي لي كارتيب ديجا عطيني في التمرين هو 30 على من؟ على راسين دو ان. واخا دابا غادي ندي هاد 30 هنا. دونك هي 4.47 على 30 كتساوي لي 1 على راسين دو ان. باينه. دونك هادي غادي نضرب في المقلوب. علاش؟ باش انا واش خصني؟ انا راني ندبر على الان. دونك راسين، هاي شوف راسين دو ان كتساوي 30 على هاي 30 على 4.47. ما كالكوليت ما حتى شي حاجه، انايا غير ضربت في المقلوب. دونك هادي الا درنا راسين دو ان، هي راسين دو ان هي 30 على 4.47 ملي حسبتها عطاتني هي 6.7. دونك انا واش خصني؟ انا خصني الان. دونك راسين دو ان الا رفعتها او كاري تعطيني ان. دونك حتى هادي غادي نرفعها او كاري. دونك 6.n هي 6.7 او كاري، يعني ان ديالي هي كي حسبتها عطاتني هي 4.89. دونك هكا هاني لقيت la taille de l'échantillon, c'est on aura plus de 95 de chance pour que la moyenne x s'écartera telle de sa valeur espérée de moins de 20. نجي نقولوا لا taille ديالي هي 44.89، ولا بغيت نماجوريها نقول له ودي لحقاش ما نقدرش نقول مثلا لا taille ديالي هي مثلا ما نقولوش 44.89 شي حاجه، نقول له مثلا ماجوريها نقول له ودي ها هي تقريب تعطيني هي 50. هي 45 باردون، هي 45 الى جيت نهضر. دونك الان ديالي كتساوي 45. نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش انني نديتيرميني ان انطلاقا من هاد لا تيوريم دو بينايمي تشيبيشيف.